فتحة واو فتحة و يا رمي ويو عين فتحة لام شدة عل ويعل لام كسرة له ويعلم ميم ضمه ويعلمه ضمه ويعلمه ميم ضمة لام سكون مول كاف كسرة كي تا فتحة ألف صغيرة تا فتحة با ويعلمهم الكتاب والحكمة. واو فتحة لام سكون وال حا كسرة كاف سكون حك والحك ميم فتحة ما والحكمة تا فتحة تا والحكمة المقابل إبدال. وقف الإبدال و والحكمة والحكمة